سلام في Improvement. في هذا الفيديو غادي ندويو على اهم ثلاث مهارات تعلمهم في العشرينات ديالك، مهارات اللي يقدروا يحولوا لك حياتك لما هو مزيان وغادي يزيدوك ويحلوا لك المشاكل اللي كتواجههم. بلا ما نضيع لك وقتك، دير معاك ديك like ونبداو بسم الله. اول مهارة تقدر تتعلمها، ماشي كل نهار كتكون متحفز، خصك تحاول دير داكشي اللي خصو يدار واخا تكون معصب، مكتئب، مريض، باش تكون شاب ناجح. حتى ساعة في النهار كتعلم ال editing، من هنا 5 سنين غتخرج احسن من هادشي اللي خرجتو، غتكون احسن مني. ثاني مهارة وهي تنظيم الوقت. هاد الكرة الأرض فيها واحد القانون اللي هو كل نهار فيها 24 ساعة، إذا عرفتي كيفاش تنظمها غتخليك تكون بين أحسن الناس في المحيط. Every minute you spend in planning saves 10 minutes in execution. فانت تعرف اما تنظم وقتك وتزيد براسك لقدام، ولا تبقى حياتك كاملة وانت ضايع. في الاخير النجاح ما كيجيش فجاة، كيجي بخطوة صغيرة كل نهار. اختار مهارة وحده وبدا بها اليوم، دابا ماشي غدا. وهيدا غادي نكون وصلنا لاخر ديال الفيديو. الا عجبك الفيديو دير abonner وشارك مع صحابك اللي محتاجين يسمعوا لهاد النصائح. كان معكم اسامة، تهلاو.